تخيل معايا السيناريو ده. انت واقف في قلب سان فرانسيسكو المالي وبتبص لفوق على برج سيلز فورس الشاهق، مبنى عملاق ارتفاعه 61 دور وبيشغل مساحة 1,400,000 قدم مربع من المساحات التجارية الممتازة. تاريخيا بيعتبر واحد من أضخم النفقات الرأسمالية لمبنى واحد في سجلات المدينة المعمارية، لكن في حقيقة قاسية بتظهر. 20 دور من أدواره لسه مطفيين بشكل واضح. دي مش مجرد مشكلة في المرافق، ده مؤشر عميق على هجرة جماعية للشركات وتراجع نسبة الإشغال. لو مشيت كام بلوك كمان هتلاقي 3 أبراج تانية بتقدم نفس المشهد. معدلات الشواجر التجارية في المنطقة دي بتقرب دلوقتي من 28%، وده رقم مقلق، مؤشر بيدل على ضائقة اقتصادية كبيرة. الأهم من كده إن دي مش ضحايا مشاريع ناشئة بتعاني. المساحات دي كانت زمان بتضم مراكز قيادة عمالقة فورتشن 500 اللي دلوقتي بتصفي وجودها المادي بشكل استراتيجي. اللي بنشوفه ده هو أزمة عقارية تجارية بتتجلى، ظاهرة ليها أصداء تاريخية. دي بتمثل عاصفة مالية خفية بتآكل أسس الاقتصاد الأمريكي بشكل منهجي ومحدش واخد باله منها وسط نشوة تقييمات سوق الأسهم القياسية. لكن في بعد حاسم غالبا بيتم إغفاله في النقاش العام، وهو ده التحدي ده بيتجاوز المخاوف المباشرة لأصحاب العقارات والمطورين. في الأساس ده بيمثل اختبار إجهاد حقيقي وغير معلن لكل القطاع المصرفي، وللأسف عدد كبير من المؤسسات المالية على وشك إنها تكشف عن ضعفها. تخيلوا حجم الموضوع. في سنة 2025 لوحدها مبلغ غير مسبوق قدره 957 مليار دولار من ديون العقارات التجارية وصلت لمرحلة الاستحقاق في كل القطاع المالي الأمريكي. الرقم ده بيمثل تقريباً 3 أضعاف المتوسط السنوي التاريخي لآخر 20 سنة اللي كان 350 مليار دولار، وده انحراف صارخ عن الأنماط المالية المعتادة. لكن سنة 2025 لما نبص عليها بعدين هيتم اعتبارها مجرد مقدمة لتحدي مالي أكبر بكتير. مع دخول سنة 2026 فيه 936 مليار دولار من الالتزامات الضخمة مستحقة السداد، وده بيفكرنا بدورات الديون التاريخية. لكن سنة 2027 مستعدة إنها تطلق اللي كتير من مؤرخي الاقتصاد ممكن يسموه الصدمة المنهجية الحقيقية. السنة المالية دي لوحدها هتشهد استحقاق مبلغ غير مسبوق بيوصل ل 1.26 تريليون دولار. لما نجمعهم الفترة بتاعت ال3 سنين دي بتكشف عن هاوية مالية وشيكة، أكتر من 3 تريليون دولار في تسهيلات ائتمانية للعقارات التجارية محتاجة يا إما تتجدد أو يحصلها إعادة هيكلة جذرية، وده حجم بيفكرنا بالاضطرابات اللي حصلت في السوق قبل كده. سيناريو زي ده بيتجاوز التعريف التقليدي لجدار الاستحقاق، بدل كده هو بيظهر على شكل موجة مد استحقاق ساحقة بتهدد إنها تغرق السوق كله. وهنا تكمن الفخ المالي الكلاسيكي، وهي نقطة ضعف في النظام كله بناها المشاركون في السوق بأنفسهم من غير ما يقصدوا. نسبة كبيرة من أدوات الدين دي تم إصدارها بين 2018 و2022، وهي فترة كانت أسعار الفايدة فيها بتدور حوالين أدنى مستوياتها التاريخية أو قريبة منها. وقت ما بدأت متوسط سعر الفايدة على الرهون العقارية التجارية كان مجرد 3.9% بس. حالياً السعر ده ارتفع ل 6.6%، وده بيشير لاختلاف كبير بيوصل ل 270 نقطة أساس. المقترضين اللي بيحاولوا يجددوا تمويلهم النهاردة بيواجهوا مصاريف فايدة زادت بنسبة 70% مقارنة باتفاقيات الدين الأصلية بتاعتهم. خلينا نبص على التداعيات المالية. تخيل نفسك إنك صاحب عقار مكتبي تجاري. عملية الشراء دي تم تمويلها بتسهيلات ائتمانية بأسعار فايدة أقل من عتبة 4%، ونتيجة لكده التزاماتك الدورية لسداد الدين كانت في حدود المعايير التشغيلية بشكل مريح. الإيرادات اللي بتيجي من المستأجرين بتوعك مش بس كانت بتغطي الدفعات دي، لكن كمان كانت بتوفر هامش أمان مالي كبير. لكن مدة القرض الأصلي بتاعك انتهت دلوقتي، وبالتالي بتبدأ عملية الحصول على ترتيب ائتماني جديد. السوق الحالي بيفرض سعر فايدة جديد 6.6%، وده معناه زيادة فورية في تكاليف خدمة الدين بتاعتك بنسبة تتراوح من 75%
ل100%. إيراداتك من الإيجارات فشلت في تحقيق زيادة مضاعفة، وبالمثل معدل إشغال عقارك أو نسبة شغله لم يشهد تضاعفاً مماثلاً. في الواقع، بالنسبة لأصحاب المساحات المكتبية التجارية، الواقع الصارخ هو انكماش محتمل في الإشغال، غالباً ما يهبط بنسبة تتراوح بين 20 و30 نقطة مئوية. مصدر الدخل الذي كان موثوقاً به من المبنى قد جف الآن، لم يعد يولد تدفقاً نقدياً إيجابياً. شريان الحياة الحيوي لإعادة التمويل، وهي مناورة شائعة في الدورات السابقة، أصبح الآن متعذر الوصول إليه. تصفية الأصل، وهو مخرج استراتيجي يثبت أنه غير قابل للتحقيق بنفس القدر. الفارق بين سعر العرض والطلب في السوق واسع جداً. لا يوجد مشترون محتملون مستعدون لتلبية عتبة التقييم المطلوبة منك، وهكذا تجد نفسك مضطراً لتبني نفس الإجراء اليائس الذي يتخذه حالياً المئات من أقرانك في قطاع العقارات. الفعل الأخير للاستسلام: تسلم المفاتيح، متنازلاً فعلياً عن الأصل. عمالقة المال هؤلاء البنوك بعيدون كل البعد عن السذاجة، فهم يمتلكون فهماً عميقاً لديناميكيات السوق. إنهم يمتلكون بصيرة استشرافية للعاصفة الاقتصادية الوشيكة وعواقبها الحتمية، وبناء على ذلك فقد صمموا آلية بقاء متطورة وإن كانت مؤقتة، أطلق عليها مراقبو وول ستريت الأذكياء اسم مد وتظاهر. دعونا نتعمق في التعقيدات التشغيلية لهذه الاستراتيجية المالية. يصل المنعطف الحرج: تسهيل دينك الحالي يصل إلى تاريخ استحقاقه التعاقدي. التكلفة الباهظة لرأس المال تعني أنك غير قادر على تأمين تمويل جديد بأسعار الفائدة السائدة في السوق. لذلك، لتجنب تعثر فوري ومخاطره النظامية المتتالية، توافق المؤسسة المقرضة على تمديد استحقاق القرض. يتم تأجيل هذا الموعد النهائي الحرج استراتيجياً غالباً لمدة عام وأحياناً عامين لكسب وقت ثمين. مناورة كلاسيكية للمماطلة المالية، وهي فعلياً تأجيل المشكلة لمواجهة لاحقة. توضيح صارخ لهذا الاتجاه: في الربع الثالث من عام 2025 وحده، أعاد الدائنون هيكلة مبلغ مذهل قدره 11.2 مليار دولار من ديون العقارات التجارية. من بين هذه التعديلات الهامة، شكلت نسبة 67% المهيمنة بالضبط هذه التمديدات لتواريخ الاستحقاق، مما يؤكد انتشار هذه الاستراتيجية. مع نهاية عام 2025 تم تأجيل ما يقدر بنحو 600 مليار دولار من الديون التي كان من المقرر استحقاقها بشكل استراتيجي، مما دفع بموعد تسويتها إلى دورات مالية لاحقة. تأملوا العواقب العميقة لمثل هذا التأجيل المنهجي. من أصل 957 مليار دولار من الالتزامات الهائلة التي كان من المتوقع استحقاقها في عام 2025، تم ترحيل جزء كبير منها ببساطة إلى عامي 2026 و2027، مما خلق عبئاً أثقل فوق الديون المجدولة بالفعل لتلك السنوات المالية. هذا ليس حلاً، بل هو ضغط خطير يجعل عدم الاستقرار المالي الأساسي أكثر تركيزاً وتقلباً بطبيعته، وهو نذير كلاسيكي لصدمة نظامية. يعرف البنك الاحتياطي الفيدرالي في تقييماته هذه الظاهرة رسمياً بأنها سوء تخصيص الائتمان وتراكم الهشاشة المالية، وهي مصطلحات تردد صدى الأنماط التاريخية للأزمات الوشيكة. في جوهر الأمر، تنخرط المؤسسات المالية في شكل خطير من التلاعب بالميزانية العمومية، وتحافظ على وهم الأصول المنتجة، لأن الاعتراف بالخسائر الحقيقية سيؤدي إلى تآكل كارثي لاحتياطيات رؤوس أموالها، وهي مقدمة مألوفة للأزمات المصرفية. وبالتالي فإنهم يطيلون آجال الاستحقاق، مما يخفي الصحة الحقيقية للقرض في دفاترهم، ويراهنون بشكل أساسي على انتعاش غير متوقع للسوق أو تدخل خارجي قبل الموعد النهائي للسداد اللاحق، وهي استراتيجية تستخدم غالباً في مواجهة الإفلاس الوشيك. ما يغفل عنه الكثيرون، وغالباً ما يكون على مسؤوليتهم، هو القيد الزمني المتأصل لهذه الاستراتيجية،
فمثل هذه الهندسة المالية لها عمر افتراضي محدود. هناك قدرة محدودة لمثل هذه التأجيلات قبل أن تتدخل الهيئات التنظيمية حتماً، معلنة: هذا قرض ميت، أصل غير منتج، يجب تخفيض قيمته إلى قيمته الحقيقية المتدنية. عند تلك النقطة الحرجة يلزم الكيان المالي بالاعتراف رسمياً بالضعف الكامل، وهي ضربة مباشرة لميزانيته العمومية لا يمكن إخفاؤها بعد الآن. بالنسبة لمجموعة كبيرة من هذه المؤسسات، ستثبت هذه الخسائر المفروضة أنها تهديد وجودي، مما قد يؤدي إلى حدث إفلاس يذكرنا بالأزمات المالية الماضية. تتجه عدسة تحليلنا الآن نحو بؤرة حرجة لهذه الأزمة المتكشفة: قطاع العقارات التجارية للمكاتب. سجل معدل الشغور الوطني للمكاتب، وهو مقياس اقتصادي حاسم، نسبة مقلقة بلغت 20.5% مع نهاية عام 2025. لكن هذا الرقم يمثل متوسطاً وطنياً، وهو يخفي بطبيعته ظروفاً أكثر قتامة بكثير داخل الأسواق الإقليمية الأكثر تضرراً. تأملوا الحقائق الصارخة في المراكز الحضرية الرئيسية. أوستن، تكساس، تسجل معدل شغور بنسبة 27%، سياتل نسبة مماثلة 27%، وسان فرانسيسكو نسبة مذهلة 26%. حتى الأسواق التي كانت تعتبر مرنة تاريخياً مثل فينيكس وواشنطن العاصمة تواجه الآن مستويات شغور مرتفعة تتراوح بين 17% و18%، متحدية التوقعات السابقة للاستقرار. شهد التوازن قبل الجائحة، وهو معيار لصحة السوق، معدلات شغور تحوم عادة حول 12%. يعرف معدل الشغور الذي يتجاوز 15% عالمياً بأنه عتبة حرجة ومؤشر واضح على الإجهاد المنهجي داخل قطاع العقارات التجارية. حالياً ارتفع المتوسط الوطني إلى 20.5%، مع اتجاه المناطق الحضرية الكبرى الآن نحو نسبة مذهلة تبلغ 30%، وهو مسار يشير إلى تحديات اقتصادية عميقة وإمكانية حدوث تخلف عن السداد على نطاق واسع. أبعد من مجرد مكاتب فاضية، إحنا بنشوف تحول أساسي، تغيير جذري في شكل الاقتصاد، إعادة هيكلة جذرية. أصحاب العقارات التجارية في تكرار تاريخي لإنكار الواقع بيرفضوا بعناد يعترفوا بيها إلا كحاجة مؤقتة. نموذج العمل الموزع مش مجرد موضة عابرة، لكنه سمة دائمة في هيكلنا الاقتصادي المعاصر. وبالمثل نموذج التشغيل الهجين بيثبت أنه استراتيجية تنظيمية مستمرة مش عابرة. الكيانات المؤسسية أعادت تقييم احتياجاتها المكانية بشكل استراتيجي، واكتشفت أنه 40,000 قدم مربع ممكن تفي بالغرض لاحتياجات التشغيل، في حين أن 100,000 كانت بتعتبر لا غنى عنها زمان. المعادلة الاقتصادية دلوقتي بتميل لمساحات العمل المرنة في الضواحي اللي تكلفتها أقل، وبتقدم بديل مغري لناطحات السحاب الفاخرة في وسط البلد بجزء بسيط من المصاريف. حتى جوا المؤسسات اللي بتفرض العودة للمقرات تقسيم سوقي صارم وقاسي، انقسام حاد بيظهر بوضوح شديد. الأصول العقارية من الفئة ألف الممتازة، المباني الرئيسية الجديدة المليانة مرافق اللي بتتباهى بتراسات على الأسطح ومرافق لياقة بدنية على أحدث طراز، بتظهر صمود ملحوظ. بالفعل معدلات الاستخدام جوه تصنيفات العقارات دي بالذات بشكل غير بديهي بتشهد مسار تصاعدي. على النقيض، المباني المتقادمة من الفئة با والفئة جيم، المباني القديمة من السبعينات والثمانينات اللي بتتميز بإضاءة فلورسنت قديمة وأنظمة تكييف مهملة، بتواجه هجر جماعي. في قلب المركز المالي الرئيسي لمانهاتن كمية مهولة بتوصل ل 75 مليون قدم مربع من المساحات المكتبية التجارية معروضة حالياً للإيجار في السوق. الرقم ده بيشكل 15% كبيرة من إجمالي المعروض المكتبي جوه النطاق العقاري الأكثر أهمية وكثافة رأسمالية في البلاد. لكن الجانب الأهم بجد بيظهر دلوقتي: حجم مماثل حوالي 75 مليون قدم مربع لسه غير مشغول بالكامل، وده بيمثل طبقة خفية من ضائقة السوق. الأصول دي مش معروضة رسميا للإيجار حتى،
موجودة بس كفراغات خاملة وغير منتجة. العقارات الفاخرة اللي في قمة الجودة بيحافظوا بشكل واضح على قدرتهم على الاستمرار في السوق. على النقيض، باقي المخزون بيتحول بسرعة للي ممكن نوصفه بأصول الزومبي، يعني عقارات ميتة اقتصاديا. لازم ننتقل بتحليلنا دلوقتي للتبعات النظامية اللي بتظهر لما أصحاب العقارات ما يبقوش قادرين يسددوا التزامات ديونهم. الأوراق المالية المدعومة بالرهون العقارية التجارية أو CMBS بتمثل الشبيه المعاصر في العقارات التجارية لأدوات الرهن العقاري الثانوي اللي فشلها النظامي تسبب في الأزمة المالية العالمية سنة 2008. المؤسسات المالية بتنشئ ديون عقارية تجارية وبعدين بتجمع الالتزامات دي في أدوات مالية مضمونة عشان تتوزع على قاعدة مستثمرين متنوعة. بحلول ديسمبر 2025 ارتفع معدل التخلف عن سداد قروض ال CMBS الإجمالي بشكل مقلق إلى 7.3%، لكن في قطاع قروض ال CMBS الخاصة بالمكاتب تصاعد هذا الرقم بشكل كبير ليصل إلى 11.31%. ده معناه إن أكثر من 11% من الرهون العقارية التجارية المضمونة بعقارات مكتبية متأخرة حالياً في السداد. دعونا نتأمل هذا التوازي التاريخي. في ذروة الانهيار المالي لسنة 2008 وصل معدل التخلف عن سداد قروض ال CMBS للمكاتب لذروته عند 10.7%. وضعنا الحالي بخصوص الديون المدعومة بالمكاتب بيتجاوز دلوقتي الحدة اللي شفناها وقت أزمة 2008، والأهم من ده إننا لسه مواجهناش التأثير الكامل لجدار الاستحقاق اللي جاي. قبل 3 سنين بس في ديسمبر 2022 كانت حالات التخلف عن سداد قروض ال CMBS للمكاتب مسجلة نسبة متواضعة 1.6%، ومن وقتها ارتفعت بشكل كارثي لتتجاوز 11%. المسار ده بيوضح بشكل قاطع سمات قطاع في تدهور حاد وسريع. وصلت صفقات العقارات التجارية المتعثرة اللي بيتم فيها بيع العقارات بخصومات كبيرة بسبب إفلاس المالك ل 25.44 مليار دولار خلال الأرباع الثلاثة الأولى من سنة 2025، وده بيمثل تصاعد ملحوظ بنسبة 5% مقارنة بالسنة اللي قبلها 2024. في ديسمبر 2025 لوحده تم تصنيف 1.3 مليار دولار إضافية من قروض ال CMBS كأصول متعثرة جديدة. نسبة كبيرة 40% من المبلغ ده اللي بيوصل ل 524 مليون دولار كانت ناتجة عن تخلف عن السداد بسبب استحقاق الدين، سواء كان وشيك أو فعلي. بمعنى أصح، وصل الدين الأساسي لأجل استحقاقه والمقترض ما قدرش يلاقي تمويل جديد، وبالتالي العقار دخل في حالة تعثر. سلسلة الأحداث دي بتوضح بشكل حيوي جدار الاستحقاق وهو شغال بكامل قوته، وهي ظاهرة مستعدة للتسارع أكتر. في النقطة دي بيظهر سؤال شائع: ليه ما نحولش المباني المكتبية الفاضية دي لوحدات سكنية؟ مع نقص المساكن اللي عندنا ده يبدو حل أنيق، لكن بالنسبة للغالبية العظمى من المباني دي التحويلات دي شبه مستحيلة بسبب عوائق هيكلية ومالية وقانونية عميقة. العقبة الأساسية عمق مساحة الدور. المباني المكتبية اللي اتبنت في السبعينات والثمانينات كانت مصممة معمارياً بمسطحات أدوار واسعة وعميقة. التصميم ده سمح للموظفين إنهم يشغلوا مكاتبهم اللي كانت بتبعد لحد 60 قدم من أقرب شباك خارجي، وده كان مبني على افتراض إن موظفي المكاتب مش محتاجين إضاءة طبيعية. على النقيض تماماً، قوانين البناء السكنية الحديثة بتفرض إن كل أوض النوم لازم يكون ليها منفذ مباشر للشباك. وبالنظر لأهمية الضوء الطبيعي دي، أي مبنى بمسطح دور عرضه 150 قدم بيمنع بطبيعته التحويل المادي للمساحة الداخلية بتاعته لأوض نوم قانونية ومطابقة للمواصفات. عيب تصميم جوهري غياب الوصول المباشر للنوافذ. الحل الجريء: نحت أروقة عملاقة جراحيا في قلب الهيكل، وهذا يستلزم إزالة كاملة لأجزاء كبيرة من مسطحات الأدوار. يصبح إصلاح شامل للقلب الإنشائي الأساسي أمرا حتميا. هذا المسعى يتجاوز بكثير نطاق التجديد التقليدي، بل يدور النقاش حول تجريد المبنى لهيكله العظمي ثم إعادة بنائه بدقة من الداخل للخارج. يظهر تحدينا الحاسم الثاني مع أنظمة السباكة والميكانيكا المتقادمة،
العقارات التجارية مصممة بطبيعتها ببنية تحتية للسباكة شحيحة بشكل ملحوظ. عادة هذا يعني عددا قليلا فقط من الحمامات المشتركة في كل دور، ربما يكملها غرفة استراحة متواضعة. البنية التحتية تنتهي عند هذا الحد، وهي غير كافية على الإطلاق للمتطلبات السكنية. على النقيض تماما، تتطلب المساكن السكنية مطابخ مجهزة بالكامل وحمامات كاملة داخل كل وحدة على حدة. هذا يترجم إلى المهمة الشاقة المتمثلة في تركيب أنابيب رأسية جديدة بالكامل في جميع أنحاء الهيكل، وتمريرها بدقة حول العوارض الإنشائية الموجودة ومجاري التكييف والأنظمة الكهربائية المعقدة. ما هي الالتزامات المالية غير المتوقعة التي تظهر عندما يبدأ المرء في ثقب بلاطات خرسانية عمرها 40 عاماً لتركيب أنابيب صرف جديدة؟ حتماً يتم الكشف عن تلوث الأسبستوس الخطير، يتم كشف عيوب هيكلية حرجة لم يتم اكتشافها سابقاً، حتماً تظهر سلسلة من التعقيدات غير المتوقعة غائبة تماماً عن التوقعات المالية الأولية. يدمج خبراء الصناعة الأذكياء الآن بحكمة بند طوارئ للمقاول بنسبة 10% ضمن ميزانيات التحويل، وهو حاجز استراتيجي لاستيعاب تجاوزات التكاليف الحتمية. ينشأ تحدينا الهائل الثالث من عالم المتاهات الخاص بلوائح تقسيم المناطق والمعوقات القانونية. حتى لو ثبت جدوى التحول المادي للهيكل، تظل هناك عقبة تنظيمية حرجة: الحصول على موافقة تقسيم المناطق لإعادة تصنيف استخدامه المخصص، تحديداً الانتقال من تصنيف تجاري إلى سكني. هذا التحدي البيروقراطي الذي يعتمد بشكل كبير على البلدية المعنية يمكن أن يستهلك شهوراً أو حتى سنوات من وقت المشروع الثمين. بعض عقود إيجار المكاتب الحالية غالباً ما تتضمن بنوداً تمنع صراحة أي تحويل للاستخدام السكني. الملاك مقيدون قانونياً من بدء التحويل طالما بقي المستأجرون الحاليون، مما يستلزم عمليات شراء مكلفة للمستأجرين ومفاوضات إنهاء مبكر للعقود وترتيبات فلوس مقابل المفتاح، وكل منها يضيف ملاييناً إلى إجمالي تكلفة المشروع. عقبتنا الحرجة الرابعة: عدم الجدوى الاقتصادية الصارخ. لنفترض للحظة أن هذه العقبات الأولية قد تم تجاوزها. الموافقات التنظيمية على تقسيم المناطق مؤمنة، والرسومات الهيكلية منتهية، والمشروع جاهز للتحول. ومع ذلك يظهر التحدي الأكبر: الحسابات المالية الأساسية ببساطة لا تتوافق. التجديد الشامل من الأساس للمبنى لمبنى تجاري ضخم لإعادة توظيفه سكنياً يتطلب استثماراً يتراوح بين 200 و400 دولار للقدم المربع. بالنسبة لهيكل بمساحة 500 ألف قدم مربع، يترجم هذا إلى مبلغ مذهل يتراوح بين 100 مليون و200 مليون دولار في نفقات البناء المباشرة وحدها. حالياً تمويل البناء مثقل بأسعار الفائدة السائدة التي تتراوح بين 10 و15%. سيخصص المرء 150 مليون دولار لتحويل عقار قيمته 50 مليون دولار كأصل مكتبي، ويراهن على تقييم ما بعد التحويل بقيمة 250 مليون دولار كوحدات سكنية، كل ذلك في سوق يتميز بعوائد إيجارية متعددة. الأسر راكدة أو متدهورة، باستثناء المراكز الحضرية الرئيسية مثل مانهاتن أو عدد قليل من الأسواق القوية الأخرى بشكل استثنائي. نادراً ما يبرر التقييم المتوقع بعد التحويل النفقات الرأسمالية المطلوبة. تظهر الحقيقة الصارخة: أسهل فرص التحويل العقارات التي تتميز بمساحات أرضية مدمجة وموقع جغرافي متميز ولوائح تقسيم مناطق مرنة تخضع بالفعل لإعادة التطوير بنشاط. وبالتالي ما تبقى هو المشاريع الأكثر تحدياً والأكثر استهلاكاً لرأس المال والأقل جدوى اقتصادياً. في عام 2025 المطورون اكتمل ما مجموعه 68 تحويلاً من مكاتب إلى وحدات سكنية
تشمل 12.88 مليون قدم مربع. قد يبدو هذا الرقم كبيرا في البداية، أليس كذلك؟ ومع ذلك يتجاوز إجمالي المخزون الوطني للمكاتب مليار قدم مربع. مع الحفاظ على المعدل الحالي للتحويل سيتطلب الأمر ما يقدر ب80 عاما لاستيعاب الطاقة الفائضة الحالية بفعالية. من الواضح أن هذه التحويلات لا تشكل حلا شاملا، بل هي مجرد مسكن سطحي يطبق على إصابة نظامية حرجة. دعونا الآن نوجه انتباهنا إلى الكيانات التي تتحمل التعرض المالي الأقصى لهذا الدين المتراكم. العبء الأساسي لا يقع على عاتق المؤسسات المالية الكبرى مثل جي بي مورغان، بانك أوف أمريكا أو ويلز فارغو، بينما لديهم تعرض للعقارات التجارية، إلا أنه متنوع استراتيجياً عبر ميزانياتهم العمومية الواسعة والقوية. رغم أن الانكماشات المالية هتسبب ضرر، إلا أن صلابتهم التشغيلية مستعدة للبقاء. نقطة الضعف الحقيقية تاريخياً وحالياً بتكمن في قطاعات البنوك الإقليمية والمحلية. بالنسبة للمؤسسات المالية الأصغر اللي قيمة أصولها بتتراوح من 0 ل 10 مليار، نسبة مذهلة 48.2% من محافظ قروضهم بالكامل مرتبطة ارتباط وثيق بمشاريع العقارات التجارية. ده معناه إن تقريباً نص رأس مال الإقراض بتاعهم مخصص لسوق العقارات التجارية. في المقابل، نظرائهم الأكبر المؤسسات اللي بتدير أصول تتجاوز 100 مليار بتظهر تعرض أقل بكتير، بنسبة 13.2% بس مخصصة للعقارات التجارية. المعيار التنظيمي المحدد للتركيز الآمن في العقارات التجارية بيوصل ل 300% من رأس المال الأساسي الشق الأول. حالياً عدد كبير من الكيانات المصرفية الإقليمية الأصغر بتشتغل بنسبة مقلقة 366%. ده بيمثل تجاوز للحد المسموح به بأكثر من 20%. تحليل شامل حديث ل104 مؤسسة مالية كشف إن 55% منهم تجاوزوا بالفعل عتبة 300% الحرجة دي. دلوقتي خلينا نشوف المعلومة اللي المفروض تثير قلق حقيقي. بنك نيويورك كوميونيتي كوربد، وهي مؤسسة مصرفية إقليمية بارزة في البلد، بتعلن عن نسبة عقارات تجارية لرأس المال الأساسي الشق الأول بترتفع لنسبة مذهلة 617%. نسبة مذهلة 617%. عملياً المؤسسة دي بتشتغل أقل كبنك تقليدي وأكتر كأداة استثمار عقاري تجاري متخفية عشان تكون كيان مصرفي تقليدي. بالإضافة لكده لازم ناخد في الاعتبار دلوقتي طبقة إضافية من المخاطر النظامية: خسائر الأوراق المالية غير المحققة. الارتفاع الكبير في أسعار الفايدة خلال سنتي 2022 و2023 تسبب في انخفاض كبير في قيمة السندات اللي اشترتها البنوك خلال فترة أسعار الفايدة المنخفضة اللي فاتت. الخسائر الكبيرة دي موجودة حالياً في ميزانيات البنوك كغير محققة، وده معناه إن عدم بيعها بيمنع الاعتراف الرسمي بالضرر. بحلول منتصف 2025 185 مؤسسة مصرفية بشكل مقلق أبلغت عن خسائر أوراق مالية غير محققة بتتجاوز إجمالي رأس مالها الأساسي. باختصار، لو المؤسسات دي اضطرت تبيع السندات دي، الإفلاس هيكون النتيجة الفورية. دلوقتي فكروا في التأثير المركب لما نقارنوا بالخسائر المحتملة في العقارات التجارية. تحليل الخبراء بيشير إلى أن انخفاض بسيط بنسبة 8% بس في قيمة محافظ العقارات التجارية، وهو سيناريو محتمل جدا نظرا لاتجاهات التخلف عن السداد السائدة، هيتسبب في أزمات كفاية رأس المال ل 278 بنك. دي مش حادثة منعزلة بتأثر على عدد قليل من الحالات الشاذة، احنا بنتكلم عن حوالي 300 كيان مالي مختلف. اللي بنشوفه ده هو المرحلة الأولية لأزمة مصرفية إقليمية نظامية. مفهوم نظري مقنع يعرف بدوامة الانهيار الحضري اكتسب رواجا مؤخرا ويرسم مسارا لتداعيات اقتصادية متتالية. التدهور الحاد في تقييمات العقارات التجارية يؤدي مباشرة لتآكل قواعد ضريبة الأملاك البلدية. هذا التقلص المالي يدفع السلطات المحلية حتماً لتطبيق تخفيضات جذرية في الخدمات العامة الحيوية: الشرطة، الصرف الصحي، البنية التحتية والصيانة. هذا التدهور في الخدمات العامة يؤدي حتماً إلى نزوح تجاري
مما يزيد من تدهور تقييمات الأصول ويسرع من الدوامة الهابطة ذاتية التعزيز. هذه الرواية رغم أنها مقنعة بلا شك قد تتجلى بالفعل كواقع اقتصادي داخل تجمعات حضرية معينة، ومع ذلك يقدم فحص دقيق للأدلة التجريبية منظورا متباينا. ففي مدينة نيويورك التي غالبا ما تعتبر عرضة بشدة لسيناريو دوامة الانهيار هذا، لا تستحوذ عقارات المكاتب التجارية رغم أهميتها على حصة مهيمنة من قاعدة الضرائب البلدية، حتى في ظل السيناريوهات الأكثر تشاؤماً التي تتوقع تدهوراً كبيراً في تقييمات العقارات بمنطقة الأعمال المركزية. فإن التأثير المالي الكلي على الملاءة المالية للمدينة يثبت أنه ضمن حدود يمكن إدارتها. السبب الكامن يكمن في القاعدة الضريبية المتنوعة استراتيجياً لمدينة نيويورك. العقارات السكنية وقطاعات التجزئة المزدهرة والممتلكات الصناعية والأصول في الأحياء الخارجية تمتص مجتمعة الصدمة المالية الناتجة عن تدهور سوق المكاتب بوسط المدينة. على مستوى الأمة تستحوذ المراكز الحضرية التي تشهد توسعا ديموغرافيا على نسبة مهيمنة تبلغ 62% من إجمالي إيرادات ضريبة الأملاك و63% من إيرادات ضريبة المبيعات. هذه البلديات تحافظ باستمرار على احتياطيات مالية مرتفعة وتظهر صحة ميزانية أكثر قوة، وتمتلك بطبيعتها قواعد إيرادات أكثر مرونة. على النقيض، كانت المراكز الحضرية التي تعاني من تراجع ديموغرافي تواجه بالفعل تحديات مالية عميقة قبل وقت طويل من ظهور أزمة المكاتب التجارية. دوامة الانهيار ليست مصيرا اقتصاديا حتميا، فظهورها هو في الأساس نتيجة لنقاط الضعف الهيكلية الموجودة مسبقا في المدينة ومسارها الاقتصادي. إذن أظهر مركز حضري نموا ديموغرافيا مستداما وجذب سكانا جددا ونجح في تنويع قاعدته الاقتصادية، فإنه بلا شك سيمتص صدمة كبيرة، ولكنه سيثبت في النهاية قدرته على الصمود. على النقيض، إذا كانت مدينة ما تعاني بالفعل من تآكل ديموغرافي ونزوح كبير للمؤسسات التجارية واعتماد مفرط على منطقة أعمال مركزية واحدة لدعمها المالي، فإن توقعاتها الاقتصادية وخيمة بالفعل. تعمل أزمة المكاتب التجارية كعامل تسريع تفاقم نقاط الضعف الهيكلية الموجودة مسبقا، بدلا من أن تمثل السبب الجذري الأساسي. في الواقع، يسارع بعض المتفائلين في السوق مستشهدين ببيانات تجريبية حديثة إلى التأكيد أن سوق العقارات التجارية يدخل الآن مرحلة تعاف. ادعاؤهم مع ذلك ليس بلا أساس تماما. بعد 12 ربعا متتاليا من الامتصاص السلبي، وهي فترة تجاوزت فيها المساحات الشاغرة المساحات المؤجرة، سجل سوق المكاتب الأمريكي امتصاصا صافيا إيجابيا في النصف الأخير من عام 2025، مضيفا 2.5 مليون قدم مربع، وهذا يمثل أقوى أداء ربع سنوي متتالي شهدناه منذ بداية جائحة كوفيد-19 العالمية. الفائض من مساحات الإيجار من الباطن، اللي هو عبء عقاري كبير على الشركات، واللي الشركات كانت بتحاول تتخلص منه بكل طاقتها، شهد انخفاض بحوالي 17.5 مليون قدم مربع في سنة 2025، وده بيمثل انكماش سنوي بنسبة 14%. مشاريع إنشاء المكاتب الجديدة انهارت تماما. 4 مليون قدم مربع بس هما اللي اكتملوا في الربع الأخير من 2025، وده أقل إنتاج ربع سنوي شفناه من سنة 2012. السوق فعلا باين عليه إنه بيلاقي توازنه، لكن السؤال المحوري لسه مطروح: على أي مستوى بيحصل الاستقرار ده؟ معدل الأماكن الفاضية على مستوى البلد لسه ثابت بعناد عند نسبة عالية 20.5%. الرقم ده بالعافية بيشير لأن السوق بيرجع تاني بجد. بالعكس، هو مجرد إشارة لتحسن بسيط عن الأوضاع الأسوأ اللي كانت موجودة قبل كده. على النقيض، العقارات الفاخرة فئة ألف باين عليها إنها بتنتعش، نسبة الأماكن المشغولة فيها بتزيد، أصحاب العقارات بينجحوا في الحصول على عقود إيجار جديدة، لكن العقارات من الفئة بي وج لسه بتنزل بسرعة. التعافي اللي بيقولوا عليه ده هو في الأساس تباين واضح على شكل حرف K،
القطاع المميز لسه معزول وقوي لحد كبير، لكن كل قطاعات السوق التانية بيتم تهميشها بشكل منظم. وده بيوصلنا للسؤال المحوري اللي غالبا محدش بيتكلم فيه: ايه اللي يحصل لو فكرة الشغل من البيت بقت حاجة ثابتة ومستمرة؟ ايه اللي يحصل لو نسبة الأماكن الفاضية 20% بقت هي التوازن الجديد اللي استقر عليه الوضع؟ لأن لو الفروض دي صحيحة، احنا مش بس بنواجه أزمة اقتصادية مؤقتة، بالعكس احنا قدام إعادة هيكلة عميقة ودائمة للسوق. وبالتالي قطاع المكاتب مش هيرجع لمستواه التشغيلي اللي كان عليه قبل الجائحة، بدلا من كده هيستقر على أساس أصغر وأعلى جودة. وده معناه إن كل العقارات من الفئة B والفئة ج بقت قديمة بشكل دائم ومش هتستخدم تاني. وبالتالي احنا بنواجه الواقع المالي الحالي: مبلغ ضخم بيوصل ل1.5 تريليون دولار من الديون العقارية التجارية هتحل أجلها خلال السنتين اللي جايين. على مستوى البلد، نسبة المكاتب الفاضية وصلت ل 20.5%، والمدن الرئيسية بتقرب من عتبة 30%. تعثرات القروض دلوقتي عدت المستويات اللي اتسجلت وقت الأزمة المالية سنة 2008. البنوك الإقليمية لاقت نفسها معرضة للمخاطر بشكل مبالغ فيه، ورأس مالها مش كافي. معدل تحويل العقارات بيثبت إنه بطيء قوي، لدرجة إنه مش هيقدر يقدم أي تخفيف حقيقي للأزمة. حائط الاستحقاقات اللي جاي بيتحول بسرعة لسيل جارف من الاستحقاقات. والنقطة المحورية هي دي: السؤال الأساسي هو إيه الآلية اللي هتنهار الأول؟ الخيار ألف: أسعار الفايدة تنزل بشكل كبير، خيارات إعادة التمويل بتبقى متاحة والأزمة بتتحل بعدها. الاحتمالية قليلة. البنك الفيدرالي صرح بوضوح إنه مش هيخفض الفايدة بقوة إلا لو الاقتصاد حصل فيه انهيار حاد. الخيار بي بيقول إن قيم العقارات بتستقر عند تقييمات جديدة وأقل، بيظهر مشترين جدد، والبيع الاضطراري بيخلص على المخزون اللي في السوق بشكل فعال. الاحتمالية متوسطة، وده بيمثل سيناريو التعايش مع الأزمة اللي مؤلم لكن في النهاية ممكن نعدي منه. الخيار جيم بيتضمن تسارعا في تعثرات القروض. المؤسسات المصرفية الإقليمية بتبدأ تعاني من إفلاسات واسعة النطاق، أسواق الائتمان بتتجمد، والأزمة تتصاعد لمستوى بيهدد النظام كله. الاحتمالية الإحصائية دي أكبر بكتير من اللي ناس كتير مستعدة تعترف بيه. 18 ل 24 شهر اللي جايين دول بيمثلوا نقطة تحول حاسمة، وهم اللي هيحددوا مسارنا الاقتصادي. لو نموذج مد وقاوح ده فضل مستمر، يعني الدائنين يفضلوا يعيدوا هيكلة الديون وأصحاب الأصول يستحملوا الأزمة، ممكن لسه نتجنب انهيار شامل. لكن لو حائط الاستحقاقات اللي جاي ده حصل فعلا وخلص صبر الدائنين، ولو الجهات الرقابية أجبرت البنوك تعترف بالخسائر، وحتى لو عدد محدود من البنوك الإقليمية وقعت وولعت عدوى ائتمانية، يبقى احنا قدام شبح اضطراب مالي تاني. الوضع ده مش هيكون زي الانهيار المالي بتاع 2008. أسسه الهيكلية واللاعبين الأساسيين فيه وآليات تشغيله هتكون مختلفة تماما. بس بالرغم من كده، التأثير الاقتصادي اللي هينتج عنه ممكن يكون مدمر بنفس القدر. أزمة العقارات التجارية دي مش مجرد توقعات، دي حقيقة بتحصل قدام عينينا. انتشار العقارات التجارية الفاضية ومعدلات التخلف عن السداد اللي بتزيد وممارسات المحاسبة المنتشرة بتاعت مد وقاوح والوضع الخطير للبنوك الإقليمية. المؤشرات دي متوثقة بدقة وممكن نقيسها عملياً ومحدش يقدر ينكرها، من كل فقاعة عقارية كبيرة في تاريخ الاقتصاد لحد أزمة مؤسسات الادخار والقروض في أواخر القرن العشرين. انهيار الرهون العقارية عالية المخاطر سنة 2008 وفقاعة الأصول اليابانية في التسعينات كلهم مشيوا على نفس النمط بالضبط: توسع ائتماني غير محدود بأسعار فايدة قليلة وتقييمات أصول منفصلة عن قيمتها الحقيقية، وبعدها صدمة مفاجئة في أسعار الفايدة تخلي إعادة التمويل مستحيلة. دورة مد وقاوح بتفضل مستمرة لحد ما يخلص الصبر، وفي الآخر بتنتهي بانهيار شامل. احنا دلوقتي في المرحلة الثالثة والحاسمة من الدورة دي اللي بتتكرر. فترة السماح الطويلة دي بتخلص بسرعة. المسار اللي جاي ده هيعتمد على سرعة موجة الاستحقاقات اللي جاية وعدد المؤسسات المالية اللي شايلة الخطر الكبير ده لما توصل.
الرؤية دي مش جاية من يأس مالي، لكنها مبنية على تحليل دقيق للأنماط، والأنماط التاريخية بتقول إن التداعيات الكاملة لسه ما ظهرتش. لو وصلت لنهاية التحليل ده يبقى أنت من الفئة القليلة اللي فاهمة بجد التغيرات الاقتصادية اللي جاية. تأكد إنك مشترك وفعل الإشعارات. التحليل اللي جاي هيشرح بالتفصيل إيه هي المؤسسات المالية الأكثر عرضة للخطر، وإيه هي التداعيات الشاملة لإفلاسها المحتمل. آرائكم مرحب بيها في التعليقات. في ظل المناخ الاقتصادي الحالي، هل المستثمر اللي عنده سيولة كبيرة يدخل سوق العقارات التجارية المتعثرة بشكل استراتيجي، ولا دي زي ما بنقول سكينة بتقع والأفضل إننا نراقبها من بعيد؟ دايما حط الأمان المالي في المقام الأول، واستخدم نظرة استراتيجية للمستقبل. توجيه حيوي لازم الكل ياخد باله منه. يا أصحاب الحسابات في البنوك الإقليمية، لازم تقيموا بدقة مدى تعرض مؤسساتكم لمخاطر ال CRA. إهمال النقطة دي زي ما التاريخ علمنا ممكن يخليكم تتحملوا العبء المالي الأكبر لوحدكم.